السلام عليكم ورحمة الله من قناة اسلام 1. في فيديو النهاردة هنتكلم عن صوت الصفير اللي بتسمعه اثناء تشغيل تكييف العربية. احيانا لما بتيجي تشغل تكييف عربيتك بتسمع السير بيصفر او بتسمع صوت صفارة من عند الموتور. النهاردة هوريكم ايه سببه وايه الحل بتاعه. حضرتك تقدر تشوف السبب معايا لما هنزل تحت العربية ونصور ونشوف. بص حضرتك، ادي السير من تحت اللي هو راكب على كمبرسور التكييف. كده انا دورت العربيه وافرج حضرتك ايه اللي بيحصل اول ما اشغل التكييف، وده اللي بينتج عنه ان الصوت بيصفر. بص حضرتك، الطنبوره بتلف التكييف بيقف والسير بيقف. واخد بال حضرتك كده الصوت واضح. ده بيعني ان السير مهوي والطنبوره بتتزحلق جوه السير، فده بينتج عنه صوت صفاره اثناء تشغيل التكييف العربيه او في بدايه تشغيل العربيه. وده بيكون الحل بتاعه كالاتي: يا اما السير وحش وعايز يتغير، او السير مهوي وعايز يتشد. بس الصوره اللي قدامنا ان السير ده مهوي لان شكل السير جديد، فبالتالي هنقوم بفك الصامولة دي، تديها سنة ناحية الرباط، وبعد كده تفك. لو فكت معاك على طول نفك الصامولة دي نهويها شوية بمفتاح 14. دي الصامولة اللي ماسكة شدادة السير. واخد بال حضرتك السير مهوي جدا ازاي؟ بص السير مهوي ازاي. وبعد كده في من تحت في الشدادة اهي مسمار 13، هنبدأ نشد عليه. وكل ما بنشد المسمار ده بيشد الشدادة معانا لتحت اللي هي بكرة الشدادة اللي قدام حضرتك، وبالتالي بتشد السير. وهنفضل نربط عليها ونحسس على السير لحد ما يكون الشد بتاعه مظبوط في الشكل المناسب اللي احنا عايزينه. زي ما انا بعمل قدام حضرتك كده، بربط المسمار، وهو المسمار لما بربطه بيشد البكرة اللي قدام حضرتك دي لتحت، فهو اللي بيشد البكرة دي لتحت بيعمل عملية شد للسير، لان السير ده مشدود على 3 بكرات: البكرة الرئيسية اللي طالعة من الموتور، والبكرة اللي هي بتاعة الكمبريسور بتاع التكييف، والبكرة بتاع الشدادة. زي ما حضرتك شايف بربط واجرب بايدي، اربط واجرب بايدي، وبعد ما اخلص شد السير للوضع المناسب اللي احنا عايزينه نربط الصامولة دي تاني، لان هي دي اللي مثبته بكرة الشدادة، ونشد عليها كويس جدا. وبعد كده ندور العربية ونشوف هل الصوت اللي سمعناه في اول الفيديو هيطلع تاني ولا لا، وهل السير هيقف زي ما كان بيقف في اول الفيديو. ده اللي هنشوفه مع بعض. زي ما حضرتك شايف هندور عربيتنا ونجرب ونشوف. بص حضرتك، السير ده جديد بس كان اللي مركبه مهوي. بعد كده زي المره اللي فاتت. دلوقتي هندور وهنشغل التكييف ونشوف. اول ما الكلاتش يلقط، شوف اللي هو يعتبر الكلاتش ده اللي هو ان انت شغلت التكييف يعني. بص حضرتك، ادي التكييف اشتغل، زود بنزين، والسير مش بيتزحلق ولا بينتج اي صوت حتى لو زودنا بنزين. بص ادينا زودنا بنزين، طبعا اللي كان بيحصل في الاول ده بيأثر طبعا بالسلب على اداء التكييف، لان الكمبرسور ما بياخدش سرعته الطبيعيه، لان السير بيتزحلق من عليه، فبالتالي بيديك اداء اضعف للتكييف. زي ما حضرتك شايف اديني بشغل وافصل واشغل وافصل عشان نشوف الصوت هيروح ولا مش هيروح. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بسبسكرايب ولايك وتشير الفيديو وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويا ريت تدعمنا في نشر الفيديو والسبسكرايب، وشكرا.